السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. معاكم توت عنخ آمون الفرعون الذهبي. كنا بدأنا كلامنا الفيديو اللي فات عن الهرم الأكبر، هرم خوفو، وعرفنا ازاي خطط أجدادنا لبناء وعمل واحدة من عجائب الدنيا السبع. تعالوا النهاردة نكمل كلامنا عن الهرم الأكبر، وهنشوف في الحلقة ديت المخطط الداخلي للهرم، ونتعرف على ممراته وحجراته. يلا بينا. الحجرة الصخرية تحت الأرض. بينتهي الممر الهابط بالحجرة الصخرية، وتبدو الحجرة في صورة غير منتهية، ولم تسوى الأرضية إلى المستوى الذي كان يجب أن تكون عليه. لم يكن الجزء الغربي منها قد اتخذ شكله المضلع في الصخر، وتوجد على جدارها حفر طولية كانت تمهيدا لإزالة بقية الصخور وتكملة حفر الغرفة. ويعتقد عالم الآثار ميخائيل هاس بأن العمال قابلتهم صعوبات شديدة للعمل على ذلك العمق، حيث يقل الأكسجين بسبب التنفس والمشاعل التي كانوا يستخدموها لإضاءة المكان أثناء العمل، وعلى الأخص أنهم بعيدون عن المخرج ومصدر الهواء النقي بنحو 105 متر تحت الأرض، علاوة على أدخنة المشاعل. تبلغ مقاييس الحجرة 8 متر و36 سنتي في اتجاه الشمال، و14 متر و8 سنتي في اتجاه الشرق والغرب، ويبلغ ارتفاعها على الأكثر 5 متر و3 سنتي. الأرضية في الجزء الشرقي من الغرفة غير مستوية ومنخفضة عن مستوى أرضية الممر بنحو متر و30 سنتي، مما يشير أن تبطيط أرضية الحجرة كان مخططا له. من الركن الجنوبي الشرقي يوجد تمديد للممر يصل طوله 16 متر و41 سنتي في اتجاه الجنوب، حيث توقف العمال فيه عن العمل. وظيفته غير معروفة، وترى فيه آثار عامل واحد كان بيحفر بصعوبة في الصخر مستخدما مطرقة وأزميل. كما توجد حفرة عميقة في الجزء الشرقي من الحجرة الصخرية. جدران الحفرة ليست موازية لحوائط الحجرة، ولكن تميل بالنسبة لها بنحو 45 درجة. نفق التهوية والخروج والكهف. يوجد نفق تهوية معد لخروج الكهنة والعمال بعد دفن فرعون وسد الحجرات. هذا النفق يصل بين البهو الكبير إلى الممر الهابط. المدخل السفلي يوجد على نحو 1 متر تحت مدخل الممر الهابط، ويبدو أن العمل قد بدأ فيه في الصخر على ارتفاع 5 متر و70 سنتي من قاعدة الهرم. ويمر هذا النفق هبوطا بما يشبه الكهف في الصخر. كان يعتقد أن الكهف هو بقايا حجرة للمومياء أولية، ولكن لا يوجد ما يدل على ذلك، لأن تصميم وطريقة بناء الكهف لا تؤيد ذلك التخمين. وجد في الكهف قطع حجرية كبيرة من الجرانيت من المحتمل أن تكون أحد أحجار إغلاق حجرات الملكة والملك. بعد نزول نحو 5 متر و20 سنتي عموديا إلى أسفل من الكهف، يسير النفق كالآتي:
26 متر إلى أسفل بزاوية نحو 45 درجة في اتجاه الجنوب، ثم 9 متر ونص بزاوية نحو 75 درجة، وجزء بطول 2 متر و30 سنتي إلى اتجاه الجنوب الشرقي أفقيا ليلتقي بالممر الهابط. ومن الكهف إلى أعلى يمر النفق خلال أحجار قلب الهرم بطول 61 متر، ليصل إلى ارتفاع 21 متر و80 سنتي داخل الهرم حتى يخرج من أرضية البهو الكبير. يعتقد الباحثون أن النفق كان بغرض التهوية للعاملين في الحجرة الصخرية وفي نفس الوقت للخروج، فإذا كان الغرض من النفق هو الخروج فقط لاختار المهندسون القدماء طريقا أكثر لبنائه وتوصيله إلى الممر الهابط. بعد قيام الكهنة والعمال بوضع مومياء الملك أو مومياء الملكة في مكانها، يقوم العمال بإغلاق الحجرة بأحجار ضخمة من الجرانيت، وعثر على واحدة منها في الكهف. وبعد وضع مومياء الملك في مكانها تغلق حجرته أيضا، كما يغلق الممر الصاعد من أسفل بأحجار من الجرانيت الضخمة. هذه الأحجار تكون مخزنة في البهو الكبير، فيخرج العمال عن طريق النفق إلى أسفل حتى الممر الهابط ومنه إلى الخارج، ثم يغلق مدخل الهرم. الممر الصاعد تحت المدخل الأصلي بمسافة 27 متر و44 سنتي داخل الهرم. يوجد عند سقف الممر الهابط التفرع للممر الصاعد. هذا التفرع يوصل بين البنية السفلى في الصخر وبناء الهرم العلوي، وما فيه من نظام حجرات. يبلغ ارتفاع الممر 1.20 سنتي، ويبلغ عرضه 1.05 سنتي، ويصل بعد مسافة 37 متر و70 سنتي إلى البهو الكبير. يضيق الممر عند بدايته إلى نحو 97 سنتي بغرض حجز الحجر السد. ولا تزال حتى يومنا هذا 3 قوالب كبيرة من حجر الجرانيت في مكانها، ولا يمكن الوصول إلى الممر إلا عن طريق النفق الذي حفره عمال الخليفة المأمون. مما يميز الممر العلوي أن به 4 أحجار ضخمة من الحجر الجيري منتصبة عموديا ويخترقها الممر. ويفسرها الباحثان مارغيو جيليو ورينالدي بأنها بغرض حماية الممر الهابط، فهي تعطيها ثباتا وتوزع ثقل الهرم عليها وعلى البنية المجاورة. يمتد البهو الكبير على امتداد الممر الصاعد، ولكنه ينحني قليلا بمقدار 20 بوصة عن اتجاه الشمال. عرض البهو يبلغ ضعف عرض الممر، وسقفه أعلى من الممر بكثير، وله قبة جمالونية تنزاح صفوف الحجارة فوق الحائط اليميني واليساري بالتدريج، بحيث تضيق المسافة بينهما في اتجاه السقف. في نفس الوقت تؤدي هذه البنية إلى الاستقرار وتوزيع ثقل الأحجار الأعلى منها على جانبي البهو. بعد علو 81 سنتيمتر لحائطي البهو تنزاح صفوف الأحجار نحو الداخل مقدار 8 سنتيمتر بالتدريج، وهكذا حتى الطبقة السابعة للحائطين الجانبيين، حتى يصل عرض السقف إلى نحو 1 متر. يبلغ ارتفاع سقف البهو الكبير نحو 8 متر و50 سنتي، ويبلغ طوله 46 متر، ويؤدي البهو الكبير إلى حجرة الملك. الجزء الوسطي للبهو بعرض 1 متر و5 سنتي، وعلى كل من جانبيه رصيف يبلغ ارتفاعه 52 سنتي وعرضه 52 سنتي. على الرصيفين وعلى الحائطين قريبا منهما توجد 25 حفرة على كل جانب، وتبلغ المسافة بين الحفر 1.40 سنتي، وبعضها 1.50 سنتي. الحفر في الحائطين في هيئة نوافذ كاذبة بعرض 67 سنتي في 20 سنتي، والحفرات المضلعة في الرصيفين بمقاس 52 سنتي و18 سنتي. ويبدو أن حفرات الحائطين كانت قد ملئت بالجبس.
وقد تعتبر كل من الباحثين فلاندرز بيتري ونويل ويلر أن تلك النوافذ الكاذبة والحفر كانت بغرض تثبيت مساند أحجار سد البهو التي تسد الجزء السفلي لممر الهبوط. تمكن العلماء سنة 2017 أثناء عملهم على مشروع مسح الأهرامات من الكشف عن وجود تجويف وبهو جديد في الهرم الأكبر، وذلك باستخدام تقنية التصوير المقطعي باستخدام إشعاع المايونات. وجد أن البهو أو التجويف الجديد له طول يبلغ حوالي 30 متر، والمقطع العرضي له مشابه للبهو الكبير. جرى التأكد من وجود هذا البهو أو التجويف الجديد باستخدام 3 تقنيات. لم يتضح بعد الغاية والهدف من وجود هذا البهو الجديد، ولا توجد إمكانية حالية للوصول إليه، إلا أنه وفقا لرأي زاهي حواس فمن المحتمل أن يكون فجوة بنائية استخدمت لتعمير البهو الكبير. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا اشتراك ولايك وتفعيل زر الجرس، واستنونا في فيديو جديد وجزء تاني وسر من أسرار هرم خوفو.